صديقنا حمزة. هيك الأسنان كانت. هيك كمان، هيك قبل. هاي الأسنان السفلية. شو الأخبار عندك؟ مية مية. وريني بعد 3 شهور شو صار. صفة الأسنان تماما. افتح لي أسنانك شوي لو سمحت. هون النتيجة بعد 3 شهور فقط. نزل شفايفك شوي لتحت.